مرحبا بكم من جديد. معكم خالد من تحدي الأكبر. رجعنا اليوم تحدي جديد. تحدي بصراحة انتوا طلبتوه، قلتوا لي اعمل 5 من النودلز اللي هي الساميانج الاكثر حرارة بالعالم. قررت اني اعمل 5 مثل ما شايفين، فتحته وطبخته وصار جاهز، بس ناقصه انه نضيف عليه الشطة الحارة. طبعا هذا التحدي راح يكون مختلف شوي لانه كمية هائلة جدا جدا وحرارة شديدة جدا جدا مثل ما بتعرفوا. تحدي الساميانج. طبعا مثل ما شايفين هلا اول شيء راح افتح الباكيتس اللي هي فيها الهوت صوص. طبعا اول شيء خلينا ننقل المجموع تبع النودلز من كل وحده، من كل صحن. طبعا مثل ما شايفين هي صار في 2 لانه كل واحد بقلبه واحد للصحن الاكبر. طبعا مثل ما شايفين هي صار في 2 كمية هائلة من النودلز. طبعا الصحن صار ممتلئ جدا جدا. عموما انا مستعد كامل الاستعداد حتى اخلص عليه. طبعا هلا بما انه نقلنا النودلز راح نبدا نضيف الصوص ونشيل هاي الصحون على جنب حتى تشوفوا. حبيت اعمل كل واحد باكت لحاله قبل ما يبدا الفيديو حتى تعرفوا انه حطيت الكميه باكملها. طبعا مثل ما شايفين الصحن صار ممتلئ لاخر درجه. الهوت صوص باكتس راح تنفتح هلا وحطها على الصحن. بمجرد اني اشيل هدول حطهم على جنب. طبعا مثل ما شايفين صحن عملاق جدا جدا، كميه هائله من النودلز. راح يكون في اصوات اكل بالاضافه لهذا الفيديو. طبعا اللي ما بيشترك معي يشترك ويتابعني على الانستغرام، لاني راح صير احط قبل ب 24 ساعه شو هو الفيديو القادم راح يكون، فراح تكون مفاجاه. والاشخاص الوحيده اللي راح تعرف شو هو الفيديو القادم راح يكون هو اللي بيتابعني على الانستغرام. فلذلك رابط الانستغرام او اسمي على الانستغرام راح يكون بصندوق الوصف. غير هيك عموما خلينا نفتح الهوت صوص هلا. طبعا هي الظرف الاول مثل ما شايفين نفتح الهوت صوص فيه. طبعا مثل ما شايفين ما مفتوحه ابدا، راح تكون الحراره هائله جدا جدا. افتحها قدام الكاميرا هلا. بصراحه كميه هائله جدا جدا. طبعا مثل ما شايفين لونه حار جدا جدا وريحته حاره. ريحته حاره بتحس كأنه دخلت في عينك وبتصير عينك بدها تدمع شوي. طبعا مثل ما شايفين هي النودلز ساميانج اللي هي الكورية، النودلز الكورية. مثل ما شايفين هي النودلز كورية بنكهة الجبنة والدجاج الحار جدا جدا. كمان مثل ما شايفين هوت تشيكن فليفر رامن. طبعا مثل ما شايفين هيك بنكون خلصنا اول باكيت، حطينا الكمية باكملها. نفتح الثاني طبعا حتى نسرع من هاي العملية. رح طالع الثالث والرابع والخامس نفتحهم مع بعض. طبعا مين منكم جرب هاي النودلز يكتب لي بصندوق التعليقات اسفل الفيديو. عموما خلينا نبدا بالتخليط. هذا الفيديو راح يكون مختلف، حتى طريقه اكل النودلز راح تكون مختلفه عن العاده. ما راح تكون بالشوكه، راح تكون باستخدام الاصابع، لانه هذا الفيديو مثل ما قلت لكم راح يكون مختلف. حتى تحريك النودلز شكله اسهل، راح يكون بالاصابع اسرع. طبعا مثل ما شايفين خلصنا التحريك. هلا رح نبدا التحدي. طبعا مستعد كامل الاستعداد. خلينا نخلص على التحدي باكمله. مستعدين؟ خلينا نبدا.
فعلا حرارته لا توصف، كمية هائلة جدا جدا. كمية هائلة جدا جدا.
أشعر بالامتلاء لآخر درجة، لكن مستمر حتى النهاية. أشعر كأن بطني تشتعل نار.
طبعا هيك نكون وصلنا لنهاية التحدي. إذا عجبك التحدي وتنتظر المزيد أرجو الضغط على لايك، الاشتراك بالقناة والضغط على سبسكرايب. غير هيك أنا صار لازم أروح أتناول آيس كريم وحليب، لأنه بصراحة حالتي الحالة اللي بمر فيها لا توصف حاليا. غير هيك بشوفكم المرة القادمة وإلى لقاء آخر.